أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله أكرم الأكرمين. لا إله إلا الله أرحم الراحمين. لا إله إلا الله حبيب التوابين. لا إله إلا الله راحم المساكين. لا إله إلا الله هادئ المضلين. لا إله إلا الله دليل الحائرين. سبحان الله وبحمده وسبحان الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لا إله إلا الله أمانة من عند الله. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. لا إله إلا الله حقا حقا. لا إله إلا الله إيمانا وصدقا. لا إله إلا الله تعبدا ورقا. لا إله إلا الله تلطفا ورفقا. لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. لا
إله إلا الله أكرم الأكرمين لا إله إلا الله أرحم الراحمين لا إله إلا الله حبيب التوابين لا إله إلا الله راحم المساكين لا إله إلا الله هادئ المضلين لا إله إلا الله دليل الحائرين سبحان الله وبحمده وسبحان الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا إله إلا الله أمانة من عند الله لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه لا إله إلا الله حقا حقا لا إله إلا الله إيمانا وصدقا لا إله إلا الله تعبدا ورقا لا إله إلا الله تلطفا ورفقا لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم لا إله إلا الله أكرم الأكرمين لا إله إلا الله أرحم الراحمين لا إله إلا الله حبيب التوابين لا إله إلا الله راحم المساكين لا إله إلا الله هادئ المضلين لا إله إلا الله دليل الحائرين سبحان الله وبحمده وسبحان الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم
وأتوب إليه حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا إله إلا الله أمانة من عند الله لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه لا إله إلا الله حقا حقا لا إله إلا الله إيمانا وصدقا لا إله إلا الله تعبدا ورقا لا إله إلا الله تلطفا ورفقا